الزبائن اللي جاي يسالون على الصدارة المدرسيه، طبعا كلها انعرضت داخل المجمع موديلاتها، الاسعار راح تبدا 10، 15، 20 و25. تعالوا اشوفكم الموديلات موديل موديل، بس باعوا لي جمال الموديلات، اسمع لي الرصاصي، باع لي الشغل، باع لي الخامه، بس باع لي الخامة بدون كوي، بس باع لي. طبعا تجي طبقتين، بس باع لي، يعني كانها فستان بعد قلبي عليه صدريه، بس باع لي الجمال، بس باعوا لي الدبدوب، باعوا لي الشغل. الصدرية اللي قدامكم بدون كوي، تحتاج فقط كوي، بس باعوا لي الجمال، باعوا لي الشغل النيلي رصاصي واسود، بس باعوا لي الاسعار 10، 15، 20، 25. بعد شنو عندنا؟ بس باعوا لي هاي كمية الموديلات. هذا القاطع الاول، باعوا لي الشغل. خلينا نراويكم الصداري اللي سعرها 10,000 دينار. لا تعال خلينا نشوف الموديلات، هاي الموديلات كلها على 10,000 دينار، بس باعوا لي سعر الصدرية فقط 10,000 دينار. بس باعوا لي الموديلات، باعوا الموديلات، باعوا الموديلات، باعوا لي هذا الخط الفوق كله شلع قلع على 10,000 دينار. سعر الصدرية محطمينه هنا داخل المجمع. طبعا هاي الوجبة رقم 1، وعندنا وجبة رقم 2 ورقم 3 ورقم 4. لحقوا تعالوا لان اقوى وجبة هي الوجبة الاولى، سعرها فقط 10,000 دينار.